والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا مرحبا الساع. من فترة صراحة عن ألعاب ال management اللي نفس هذه ما لعبناها في القناة، واشتقت لهم الصراحة. واليوم يوم العودة للمدارس، عندك start. واليوم يوم العودة للمدارس، صراحة لازم نلعب لعبة management. آخر مرة لعبناها أظني لعبة نفس هاي على أيام Airport CEO، يمكن ما أدري. School name Gamers Heaven، جنة اللاعبين. School motto، motto شو motto؟ Game بنسميه K خليل Gaming and، لا لا مش هاي، هاي مش and T، خليل Gaming and Tech. شو KG and T؟ بس بدون مسافة ولا مع مسافة؟ خليها بدون مسافة. شوف شكلها K and T. او okay فنان، بس مش برتقالي، sorry، احمر. في اسود، اسود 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 اسود، ما في ابيض. زين ابيض ابيض، ارحمني. هني شو عندنا الوان؟ زين نفس الالوان، ازرق احمر اخضر yellow. خلينا نشوف هذا blue شكل على ابيض. زين حلو. Gamer gamers gamers مش gamer. Icon 1 بيتزا، لا شو بيتزا؟ جمجمة، لا طبعا. Snake soda star منو يا جماعة الخير؟ ساعدوني. شو اخر؟ خلينا نشوف. ما اعرف شو، بس شكله زين. روك كان في صقر صح؟ شعاري كيف مش موجود؟ شعار قناتي كيف ما حد؟ كيف تجرؤون؟ لا لا موجود موجود، تتحول هو. ها كان الصقر استوى تنين عندي الحين. وين حطي هذا؟ ولا والله ولا واحد راكب على الثاني. جنر اعدادات المدرسة، all boys. تسوي مدرسة mix؟ هي هي يا عمي، مدرسة mix، مدرسة خربانة من اولها لاولها. خلنا mix. نبدأ كم فلوس؟ 60,000، 60,000. Delinquency calm، devilish، angelic، calm. هادي الوضع ماله. Healthy، robot، sickly. يلا خلينا نكون healthy شوي، على اساس يعني وايد فرقت ويانا healthy ولا مش healthy. يا مرحبا متابعين خليل Gaming، صراحة انتو رقم واحد. خلينا نشوف بندرس منو. احط اساميكم مدرسة ابتدائية؟ لا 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 تزعلون من انا بعدين. نسوي zone، نسوي build، نسوي staff، نسوي الى اخره. خلينا نوقف اللعبة direct، ما نبغى. وين المساحة مالنا؟ شو بسوي انا؟ مجموعة مدارس ولا مدرسة؟ يخرب بيت المساحة. شو عندنا هني؟ هذا مدرسين، هذا عمال، هذا الطلاب. والله في شو اسمه، شو هذا؟ Sophomore، sophomore، junior نعرفه، senior نعرفه، freshman نعرفه، هذا باقي ما نعرفه عاد. Cash flow عندنا، البرستيج مال المدرسة، to do، to principal، hire principal، unlockable، unlockable مشكلة زيادة. زين principal office، لازم نبني مكتب مال المدير. زين خلينا نشوف ال build. انا الحين لعبته مرة هاي اول ما طاحت، كنت غلطان. في build، في zones، zones. Okay هاي وين نحطي المناطق مالهم، نحدد هاي مدرسة، نحدد شو في objects هاي اللي بنبني منه. في okay هني وين نوظف. زين ما بوظف انا بالطريقة هاي. Monitor، nurse، monitor. Okay هلا والله ممتاز ممتاز. Blueprint، blueprint شو يسوي هذا؟ نفس شو اسمه prison architect. نحطي routing، routing حق منو نسوي؟ Janitor المنظف، monitor security. عجيب. Transfer students، اروم انقل الطلاب. زين ايش رايكم نسوي blueprint حق المدرسة اللي بنسويها؟ والله مشروع ناجح. وين نص الخريطة؟ بنسوي ابا المدرسة داخل شوية وبرع مناطق إدارية، يعني شيء مرتب. ولا نسويها من اليمين؟ من اليمين هني تدخل إدارة، تدخل يسار مدرسة. لا لا من الوسط، من الوسط، من الوسط، من الوسط. ولازم أكون حكيم في المساحة على أساس إني لو كملت السلسلة نسوي دار هني بعيد عن دليفري. هذا مشكل. زين، 1 2 3 4. الممر كم بيكون؟ 4. 4 كفاية، لأني لو حطيت double door بياخذ مساحتين. ناخذ 4. لازم أكون حكيم من البداية. زين، هاي المنطقة الإدارية، بس تعرفون شو؟ بمدها لين داخل. أبا 20 حبة. هاي 20 كانت، طلعت 20 لهني، يعني 4 في الوسط. هذا بيكون لين هني. شو؟ زين، هذا ما به، كيف كنسله؟ ما في key binding. زين، حق ريس ابا ورا هذا المدخل هني، بعيد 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 بعيد. سوي هنا، سوي double door هنا، سوي هني منطقة إدارية كاملة. عندنا عمال، عندنا هذا، عندنا ذاك، عندنا مدري شو، عندنا مدير مكتب، مشكل زيادة هالسوالف. Object out. روم محدد. ابى احط سامان هني يعني. Okay، nice nice يا جماعة. انزين، الحين بنسوي هني لين هني 10، باخذ مساحة بس. ها، سواء مكتب مدير سواء غيره، بسوي ممر هني لين داخل والسوالف. وابى قدام شوية هني خله بعد ممر 4، على اساس المنطقة الإدارية من هني تبدأ المدرسة. شوفوا، ما هني تبدأ عندنا فعلا دراسة هني إداريا، عشان الطلاب يدخلون الإدارة يشوفونهم أول بأول. شوفوا يعني هني الإدارة كم نحن أخذنا مساحة؟ 10 صح؟ 10 نبغى 10 داخل، مش 10 الإدارة. الإدارة الحين يحسب لنا حبة، بس هو مش حبة. ما فهمت علي ولا؟ الحين نبى مدى ما بأبني وايد لأن عندي 60,000، أظني ما بيكفوني، أخاف مصيبة هاي. يا جماعة الخير، يا جماعة الخير، الصف كم في كم؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9. أبا الصف حق يشيل 20 واحد ولا كم؟ 24 واحد. كم الجامعات يشيلون؟ 26 واحد. يعني أبا الصف هني 2 2 2، أبا في مساحات شوي حلوة يعني. 2 2 2، هاي 4 في 4 16. لو نعرض ال class شوي نسوي بالطريقة هاي، ولا إذا نحن أصلا مسوينا هني نقدر نسوي بالطريقة هاي rows صح؟ شوف في بعد حق لحظة، objects classroom، في office المدرس، في عندنا chalkboard، يعني يبغانا مساحة بعد زيادة. في عندنا student chair ياخذ مساحة واحدة. Okay، يعني بالعربي لازم نسوي نمسح هذا، ما عجبني الترتيب ابدا، على اساس ان انا راح اطلبها متنيا. اذا مساحة مساحتين للمدرس، عقبها تبدأ مساحة. نسوي 3 objects 3 objects 3 objects 3 objects 3 objects، هاي 12. حلو، 5 في 3 15. هاي object object object، هاي الكمس 2. وهني عندنا double object حق المدرس، بنفرض انه بياخذ مكانين هني. و chalkboard نبغاه في الوسط. زين، chalkboard في الوسط شي ما ينفع، بنهد مسافتين في الوسط. ابى كل الكلاسات نفس الشي ترى. هذا معناه خذنا 1 2 3 4 5 لين هني كم؟ 9 10 10 بناخذ، ولين هني 12. Class بالعرض شوي حلو. والباب بيكون هني، مش double door، لا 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 مش double door، الباب بيكون هني. هني بنحط لنا زبالة ممكن شيء، وهني الطلاب يتمشون. أهم شيء المدرس منتبه لهم. لا ترتيب حلو الصراحة، ترتيب طيب. انزين، ونبى في نص المساحة هني، ولا أبى مكان متفق عليه يعني، لأن أبى الله يعزكم حمامات. نسوي الحمامات مكان الكل يوصل له، اللي هو هني. هني ممكن نسوي ممر. شوفوا، لا مش object outline يا حبيبي، مش object outline، إدارة. مر 10 10، ونشل هذا الممر. مدرسة تصير دهليزة شوي تستوي بس. بس يكون okay، لان هني بنسوي ما باهم كلهم يطلعون حق المطعم. ابى المطعم في الوسط والحمامات في الوسط، يعني بنسوي مطعم هني. عندنا مطبخ صح؟ مطبخ بيكون هذا حجمه حلو، يضاهي 12 13. لحظة نحسب من هني وبنحسب من هني كم؟ 12 بعد 12. okay 10 ونسكر. يضاهي صفين، لان الحين بيجيب الصف الثاني. زين بنحطيه هني. okay بنحط فيه باب، بنحط فيه object هني، 3 objects 3 objects. شوفوا الصفة، والله انا اعتقد انه مشروع ناجح، يعني بيكون شيء okay. 30 طالب في الصف، اتصور انه نوعا ما منطقي، يعني زين مش سيء ابدا. وهذا المدرس في الزاوية يقعد يعني، هذا بيكون زين، هذا بيكون وايد زين. بس شو نبى؟ نبى حاليا نسكر هني، تكون مدرسة secure. هني مكتب المدير، مدير بنسويه مكتب عود بالطريقة هاي. وعندنا لحظة عمال، ها عمال ما باهم هالمنطقة، يبالهم منطقة يرتاحون فيها، بس لأنهم عمال أبا باب برا، ما بيكونون داخل المدرسة. خلينا نسكر هذا كامل. okay أبا العمال 1 2 3 4 3 1 2 3 4، غرفة موظفين. بسوي لنا هني غرفة تمريض ولا شيء. شوف هنا ترتيب، والمدير مكتبه اللي داخل، على اساس لو في staff room شيء غيره. هاي البابهم لوين؟ لبرا، بس مش هني عادة، حطيه هني اذا استوى شيء مشاريع مستقبلية نقدر نعدل بعد. ما بالعمال داخل، ابى العمال برا كلهم، ابى الادارة بس داخل، ما له داعي عمال يدخلون عندي داخل ويسوي لي مشاكل ودنيا. زين شو رايكم نبدأ نبني؟ نبدأ نبني. هذا لازم بوابة، لأن هني بيكون في security من برا. انزين ببدأ أحط جدران. شو أسوي؟ هذا لازم، هذا لازم، هذا أي إطار خارجي لازم، بس الداخل بسوي بيج غير عن برا. okay أنا ما ببني كامل الحين، حتى المدرسة كامل ما ببنيها، بس ببني هايل. بس أظني جالس أكلف على عمري وايد، أتصور إني شوي بتوهق في التكلفة، إني وايد حطيت، بس مو مشكلة، الوضع قابل شوية أكشن. دايما نروم نعيد. كانتين لابد منه يا حبيبي، أنا بس يتران هالكثر صرفت يا بالعيد. أنا سويت كله تراني brick wall، بعدين بغير، الحين ما بغير. أنا ليش عندي 40,000؟ أتصور أروم أوظف من غير مشاكل. شوفوا هاي هني brick wall outdoors برا، ما نبغى، نبغى زولية. الحين خلينا نتفق، زولية الزرقاء، لا الحمراء بنخليها لمنو؟ الموظفين. okay ايش في موظفين؟ زولية حمراء في السالفة، زين. وزولية الحمراء حق هاي بعد، هاي الموظفين يعتبرون مساكين. والزولية الصفراء للطلاب. تبقق احس اللعبة شوي، شوفوا زين. زولية الصفراء للطلاب، هذا الصفوف بس اصفر. زين. والتيل هذا نسوي فيه المطبخ ومنو وربع المطبخ. وهني يبالنا يا جماعة الخير objects، مش objects sorry، build board brick wall. سكر مكان الممرات نحط فيهن brown، كل الممرات من هني لين هني لين هني، جميع الممرات بنية. الحين نبى بيبان، نبى double door، fence door. خيبة، main entrance. لحظة، نروح نحطي هذا احسن. هون زين، double door بس حق الطلاب داخل. وبيبان وين؟ هذا لا، مطبخ، يعني لازم يكون داخل. هني لازم double door. هذا كافتيريا، يعني مش كافتيريا، كافتيريا شو اسمه، مدخل مخرج. okay، انتم معي مركزين ولا مش مركزين؟ بيبان حق الكلاسات. خلينا نبدأ شوي شوي نبني، نبدأ شوي نبني شوي شوي. انزين، الحين مكتب المدير شو يباله؟ Build outdoors، fence، zones، objects. لحظة، office يبغى admin table. انا احس ان مكتب المدير شوي صغير. Admin table ما حطي له باب بعد، مسكين. Filing، ملفات الطلاب كلها هني. يبغى اثنين، لازم فاكس. هني يشتغل على الفاكس. يبغى بعد واحد filing cabinet هني عنده. اما الطلاب السوبر مشاغبين لا، ما بيرم يطلع. والله مكتب المدير كترة، تسوي zone. زين، والله العظيم انه كترة. زين، نبى وين صار؟ خلينا نسوي tab يمين. نبى وين صار؟ مدير، principal، principal. الله، zones، كافتيريا، staff، freshman، junior، senior، staff lounge، delivery، faculty، computer lab، field، garbage. لحظة، to do. نبغى شو؟ Build office، assign to a principal office. زين، بسوي هذا مكتب وبنحط فيه principal. وين staff؟ Principal. Okay، هذا مدير مدرسة. ما اعرف فلوس بتكفي يا جماعة، لان عندي تكاليف وايد قاعد تستوي. محتاج اجيب السامان حق. احس اني وهقت عمري وايد، صرفت. لحظة، build objects، classroom، نبغى student chair ب50. كيف هذا؟ وين قاعد؟ Okay، نبغى 30 طالب. 30 طالب. نبغى مكتب المدرس، نبغى chalkboard، نبغى كترة. خل اخف الريس شوي مال بنا. Art room، كافتيريا، classroom، clinic، kitchen، garbage، trash can. هني اقوم وساختم. زين، هذا المفروض عندي شغلتين جاهزات، بس المشكلة ما عندي الا 15,000. وتشوف كيف المدرس يذيك، ما عندي الا 6 عمالة هني. حتى بيبان ما حطيت ترى. Objects، build doors. خليه يفتح لبرا، لبرا، برا، برا. زين، شنو اقصدنا؟ بيبون سامان الحين بيبنونه. الله يستر بس ما يجيب العيد. هاي يسمونها العودة للمدارس. عودة للمدارس، انتم تعرفون هاي العودة للمدارس مكلفة. مدارس كم تدفع الحين حق تعليم الطلاب وانتم تخربون الممتلكات هذه. خل طالب واحد يخرب بس شيء ارويكم فيه. أموال ودينا. بس أنا أظني wait wait، هذا شيء مهم بعد اللي هو مطبخ، kitchen zones، kitchen نباه هني مطبخ. انزين اللي هو يباله objects. خلنا نخفف ريس اللعبة شوي، يبنونهم على راحتهم. kitchen نبا فرن، نبا نبا ثلاجة اللي هي بتكون هني، نبا kitchen sink مغسلة اللي هي بتكون هني. okay الحين ما نبا اكثر، نبا هاي نسويها كافتيريا، جريري. اظني وايد كبرت المكان، لعوزت عمري. هذه كافتيريا كاملة، كافتيريا حلو اللي هي بالا كانتين. بنشوف ال object وال object نفسه. هالصوت شو حشرة مال الزبالة. okay زين، يباله canteen table. هاي حلوات مع حاطين لهم طاولة ثنتين، طاولة ثنتين. يبالهم food counter وين يشيلون الاكل مالهم، بيكون لان بنكبر المكان هناك. هني plate counter وين بيعقون سامانهم. لحظة، food counter هني، يعني ال plate counter بيكون هني. Vending machine ياخذون لهم بارد من almost here. اخ يعني اليوم الثاني استوى الساعة كم؟ يا اليوم الثاني ما اعرف اشيك الحين عقب بعد شوي. خلاص نبني مدرسة وفي خساير. نبغى 2 vending machine ياخذون عصير، يباهم ماي، يشربون ماي من هني، ويبون bench صح؟ يقعدون ولا وين بيقعدون؟ يبالهم bench. Food counter ثاني يقعد هني. 150، 150 عادي اظن تكاليف اموره طيبة يعني، لان نحن اذا بنحط food counter ثاني لا okay okay المساحة وايد okay، خلي بينهم مساحة واحدة. Okay ونسوي bench، نقدر نسوي بعد مساحة اظني، نقدر نحط counter بالعرض ولا شيء اذا ما كنت غلطان. زين استوى عندنا هذا. لحظة خلنا نوقف اللعبة الحين. نبى مدرس، ما عندنا مدرسين نحن. لحظة objects، اول شي build carpet، قلنا نحن الاصفر حق هاي الصغارية المجرمين راح يكونون. نبى ال brown حق الممر، نشوف وين brown في ال plan داخله بشله وين. لحظة blueprint ريس، بنينا ال blueprint مالنا الحين. ما نبى blueprint مسوي لي أزمة في حياتي، أحسه قبيح. زين خلنا نشيل وال brown، تعال هات brown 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 brown. تقلنا هذا صح teal carpet الحين. Okay كل هاي ال brown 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 هذا اللي برا. انزين الحين شو وين كان الطلاب نبغى؟ Transfer، نبغى freshman، 30 نبغى. في شيء ندقه؟ لا. انزين نبغى 30 freshman. خلينا نوقف اللعبة. نبغى staff، نبغى مدرسين، نبغى janitor. We need janitor، لازم janitor. انزين نبغى مدير عندنا قاعد في الصف، نبغى مدرس. مدرس خلينا نشوف هذا كم في اليوم يبغى. يبغى 400، 555. زين ما دخلت فلوس، وين ادفع حق هذا كله؟ 188 في اليوم. 400 في اليوم، 600. خيبة، مع انها فنانة شكلها. كم شهادة عندها؟ انزين، هاي 544، 555 في اليوم. اذا جبت شي غالي بتوهق. هاي يمكن احسن، ال Genesis يمكن هذا احسن في اليوم، 555، غالي. في شي زين بس غالي. بس كمدرسة تو فاتحة. او هذا شكله زين، 387، وعنده math و art. خلينا نسوي له hire. هذا language. وين المدرس مالي صار؟ خلينا نمشي اللعبة تشوف. يعني لازم مدرس شي واحد. شو وين صار المدرس مالي؟ اوه، يقول ما عندي غيره. وينه؟ ها تو جاي. okay، عندها حصة. باكر بيونا طلاب، بس الحين نحن minus كم؟ 1800 في اليوم يكلفنا. خايبة وعنا وقع. زين، خلينا نسوي أول شيء، نتفق شيء، نسوي zones. نبى staff في staff كافتيريا. أنا حتى okay، admin، staff lounge، faculty lounge. faculty اظن هاي من الموظفين صح؟ ما كنت غلطان. زين، يعني faculty lounge يبغى table. زين، يبغى لنا السوفا. حلو، يبغى لهم تلفزيون. حق شو يبون؟ مسؤول عنهم انا. مايكروويف، خلهم coffee machine. بس هذا اللي يبغى لهم. خلينا نحط لهم 1 سوفا زيادة، مع انه في عندي مدرسة واحدة بس ترى. هذا ال faculty اظني هاي اللي يوم فيها الموظفين صح؟ طيب ما كنت غلطان، هاي كانت ال faculty. يعني zone بعد نباع مش ارزان. staff lounge، انا ما اعرف من بيه هني، بس يبالي موظف ثاني staff، يبالي janitor عقه. حلو، هاي شو؟ وظفت بزيادة بالغلط. كم janitor؟ fire staff. الساعة كم ليش يروحون؟ الساعة 8 الصبح. ليش يروحون؟ ليه الخسائر؟ أنا كم قاعد أخسر في اليوم؟ لحظة، build floors. نبغى المدخل يعني ما يكون كترة. يعني يكون في مدخل يعني. او doors نبغى نحطي floor على المدخل ولا كامل؟ كامل. مدخل تجيب فيه زهور، يكون مدخلنا زين يعني، ما يكون كترة. بس هذا مو بزين، هذا مو بزين. شوفوا لأنه build floors، brick floor هني نبغى doors. ايوه الحين okay متساوي. الحين المفروض اليوم اللي عقبه باكر يجونا طلاب قاعد ياكلون. كافتيريا من الطلاب هاي. حيوانات. الساعة 1 الظهر. زين متى بتروحون؟ فكونا. هاي شو هني؟ حشيش في المكتب ماله؟ What the fuck? What the fuck? Carpets هذا قلنا ازرق صح؟ انا قلت كل الموظفين ازرق، ما ينفع نص ازرق نص احمر. ها zone موظفين، والموظفين لين عند الباب. غيرت رايي، عيل ورجع في كلامه. يا جماعة. انا ما ادري يومين وما فتحت المدرسة، تراها معناه وايد خساير. Okay، احصل فلوس ترجع لي من اللي اهدمها. Nice، ترجع لي شوي فلوس. نبى freshman. سوينا zone هون. Office table chair موجود فيه. Build objects classroom. زين وها شو؟ يلا dismantle. Office table chair. Okay، المدرس يباله chair بروحه. Okay، الحين استوى عندي صف. المدرسة مالي وين؟ زين ليش ما تي؟ ولا الساعة 6 خلاص؟ Okay interesting. الساعة 6، الساعة كم يروحون؟ 5؟ 5 يخلص دوامات. من يتم بعدها؟ اسوي هاي حمامات. شكلي بسوي هنا حمامات. يلا بسم الله، شوف الطلاب. الطلاب الأشداء. الساعة 6:30. يو المدرسين، يا ال janitor. Wages expenses ادفع حق المدرس 380، worker 500، janitor 200 لان عندي 2 ما اعرف ليش، 555 مدير خيبة، utilities ماي وكهرباء، كل شي محسوب علي. ها شو جايب اكل. انا ما سويت to do list. لحظة، grant build classroom build janitor unlockable. يعطوني فلوس هني، بس اذا انا عندي kitchen. لحظة، محتاج شو؟ Cook 1 3 كان الحين في ال to do list صح؟ تو جفنونها وين صار؟ Place flower، place wood planter، place مدري شو. Okay يعني محتاجين janitor، junior room، senior classroom. بس ليش اخلطهم كلهم مرة واحدة؟ زين وين الطلاب؟ طالب انا transfer. ايوه لانه يمكن مرة اليوم وانا ما مسوي zone classroom. يا ربي. ايش الشغلانة هاي؟ في ال department هني بعد. Math وهذا شكله اروم احط مدرب حق مدرس حق كل تخصص. Pool هاي شو تسوي؟ هاي قاعدة هني صح؟ وين صارت؟ ليش الدليفري هذا هني؟ حطي مكان ثاني. ليش garbage هني؟ زين زين خلنا نسوي، دامنا نحن هني نسوي worker zone بدل ما قاعدين برعتين نفس الهبل. Zones all نسوي لهم هايل. Toilet female، toilet male، faculty field، staff lounge، computer lab، common area. ما نبغى common area الحين. Worker، worker ما لهم room. دليفري اقدر احطي، garbage اقدر احطي، عيادة اقدر احطي، toilet اروم احطي، وايد شغلات فيها. Common area، بس ما عندي شيء حق ال workers. يمكن هي ال faculty، لا faculty المدرسة قاعدة فيها. Okay بس انه هذا ال routing generator add route، ابا generator هني يمر، اضف حط فيه الاثنين. Okay dismantle، لا ليش dismantle؟ Cancel. اخس edit route. زين ونبغى نعطيه هني edit route، اقول delete route كامل، add route 1 4 route رقم 2. Route رقم 3. بس ليش ما يخلينا نسوي route؟ Delete route، delete route، delete route. وبسوي add route ثاني. يمكن لأنه في باب ما يخص، من ساعة سوينا. Okay الحين okay. في واحد مرة هنا واحد انا ليش شليت هذا؟ ليش شليت هذا؟ من brown. Okay الحين شنو ال train؟ الحين ال train اليوم اللي عقبه. عندنا كافتيريا، عندنا ذاك. خلينا نشوف كيف نسوي build. نقدر نسوي حمامات لكن ها سيارة الزبالات تبا لها. نقدر نسوي حمامات لكن احتمال اني افلس الحين ترى. تعرفون شيء؟ طباخين وهذا ما حد ياكل اكل. ان شاء الله يوم الطلاب اليوم اللي عقبه باقي ساعتين ويون الطلاب. يعني خلاص اصلا وقت الحلقه خلص من زمان ترى. اخبركم بس يعني. بس نحن ناسين ترى الطلاب. شو الطلاب بينقذون المدرسه هاي ولا لا؟ ليش عندي 11 عامل؟ هاي عندي 3 طباخين. يلا بسم الله خلينا نشوف. ثاني يوم الساعة 6. منو بينا؟ منو هاي؟ Janitors، طباخين، مدرسين. الساعة 6. ليش ما يقول لي متى بيوصلون؟ ما سويت start school year. Cancer do not have enough complete basic education grant. ايوه نقول من الصبح شو السالفة؟ لازم اسوي مليون class ليش؟ ما عندي فلوس. بس ليش لازم اسوي مليون class؟ يلا خلنا نبني، خلنا نبني. مو مشكلة، نتحمل شوية. هذا خلي حمامات. نبغى نحط ال junior 10، قلنا 10 داخل. وهني doors، single door نفس الحجم هذا، ويصير carpet seniors classroom. هاي حمامات في الوسط. بنسوي double classroom هني، بس كيف؟ بنسكر، نسوي classroom زيادة. ان شاء الله فلوس تكفي، ما تخلص عليه فلوس، قولوا امين. okay، وبنحط لنا في كل zone، لحظة، zones freshman، sphere zone، junior zone، senior zone. بس وايد طلاب بيستوون، وايدين وايدين، كلهم يبون نفس الشيء. okay، بنحط بعد واحد freshman زيادة. okay، objects classroom، شو المسافة هاي؟ okay، خلينا نشوف وين ويها. 3 1 2 3 هني نفس الشيء. chalkboard نبه، صبر، لا okay، ما بكبر مساحة. Chalkboard is good، chalkboard is good. بس office chair، نبغى student chairs بعد هني. ترى صغرت المساحة بالغلط. ها 3 في 5 هني، 3 في 5 هني، و3 في 5 هني. لحظة، ها كلهم غلط. ما اقدر اسوي demolish، يخرب بيته، يخرب بيتك. على عجلة تسويه الواحد، شفتوا؟ خلينا نحط بال doors، ما في بيبان هاي، خلينا نخلي البيبان قراب، كل واحد حصل بابه. بس هاي غلط. مدرس هني يبغى كرسي، مدرس هني يبغى كرسي، يبغى chalkboard، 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 teacher chair، يبغى student chair. خلنا نبعدهم هني عنا، نسوي له هني طلاب. يا اخي ليش رديت ركبته غلط؟ ولازم يركب. ما عليه، تحمل تحمل يا خليل، تهمل، ما عليه، it happens it happens. بس بيركبون هاي، بنسوي start school year. طبعا نحن ضيعنا الحين ايام وايد، بس محاولة لشو؟ نعدل هاي. ال okay، هاي اللي غلط كلهن، فبنسوي build demolish هاي كلهن. لحظة، objects نسوي demolish، هذا object demolish. نباه build objects classroom. خلينا نسوي start school year بس، لو ايش الكراسي، خلينا نسوي start. اساس ما يقول لي ما عندك class، والله ما بسوي start. تبا لهم، هم ال start مالهم. ارفع الضغط. شوف، school dirty، your students might get sick. شو المدرسة وسخة؟ تستهبلون؟ انزين، لحظة، 5. 5. زين، كراسيها معدل الحين، بس صبر، wait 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 wait، انا مسوي 5 و5 ومش حاط مدرسين. teacher، نبغى شيء رخيص. لحظة، 377 hire، 400 hire، غالي غالي، 88 hire. okay، الحين خله شوف المدرسين بيون ولا ها طباخ. ليش هني عندك مطبخ؟ الساعة 8 الصبح ياكلون. وين المدرسين؟ زين، لحظة، language math. لازم اسوي لهم assign fire. no، ما بطرد انا. remove هي اللي فوق. science assign teacher، history assign teacher. معنا وايد مدرسين يبالي. wow، وايد مدرسين يبالي، ما قاعدين يدرسون اصلا. نسوي جدول art no teacher، classroom 2 5. اوهو، هاي قاعد تدرس، هاي قاعد تدرس. هذا الحين جالس يدور طلابه يدرس. لا، كم طالب؟ 127 طالب ضربة واحدة. والله اني جبت العيد. والله يا شوف كيف تركب زحمة، شوف كيف يوسخون المكان. What the fuck. janitor يا الوسخين. لحظة، خلي احط لهم garbage. ما عندهم زبايل. عقوصة اخذت في الزبالة يا حلوين. احسن في كلام ثاني. زين، ما بزيد وايد لان اظني هاي وظيفة ال janitors. يا صدعة الراس، صدع راسي قسم بالله من ال game كامل. المهم هاي كانت العودة للمدارس، انا ما بكمل اكثر الصراحة، خلاص there is a fight يا حبيبي. اقول لكم حلقة الحلقة ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.